ورائد. تاكل ملوخية؟ ملوخية؟ صباح الخير كابتن. قل لي شو أقول لك عن مغامراتك. شو بقولكوا الزبال؟ أبو رائد قلنا عن مغامراته حول العالم. الله على شكله، شكله شكل طيار. شكله شكل طيار. نزينا ما بصير طيارجية. كابتن بدك توصيلة؟ مرات بصير اشي في الحياة بغير مجراها. بسكر عيوني كابتن أبو رائد. وأنا شو بدي آكل؟ وطول نهاري بنحت مثل حمار. طيب طيب.